نهاركم زين وفل وياسمين للناس الحلوين، الناس الطيبين اللي تخرج كان الكلمة الحلوة من فمها. باهي، اليوم عندي تحضير متاع جديد، تحضير متاع عصبانات عصيبيناتك الشيحين. باهي، برشا سألوني يقولوا لي كيفاش شنو باش تفوحي. ها الفحم تاعها عملنا طريف زيت وطريف ملح وطريف حوار اللي ها هو باش نزيد حوار راهو حاضر امس فاوح راهو بنة عالمية. باه، ومعاه طريف ثوم يفوح، خاطر الماكلة بصراحة مش برشا mais شوية يفوح هكا الجديد والزيت نتاعها وقت تحطها في الماكلة تبدا بنة عالمية. الحصيلو كي نقول عالمية رانا الجماعة اللي تعشق الجديد. باه، ونزيدوه شوية الكركم، voilà اللي يحب يزيد شوية نعناع شايح، كل حد شو يحب يزيد. باه، وهذا نزلنا في حضرناه ومازال باش يعاود يطلع للشمس، مازال باش يطلع للشمس. وهذا الجديد راهو علوش، الجديد متاعنا علوش كيما تشوفوا الشحمة، كيما تشوفوا فيه ال côtelettes الضلوع العظم، كيما تشوفوا فيه الهبرة خاطر ناخذوه من الفخذ. voilà الجديد ناخذه من الفخذ نلقى فيه شو اسمه. بالنسبة زادة كيف كيف للعلوش، للعصبان سامحوني، راهو هي فيها الشحمة وفيها الرية وفيها الحامة. الحامة كيف كيف راني ناخذها من الفخذ متاع العلوش، وهكا العظيمات هكا نشيحهم ونقليهم، بعد تالي نعملوهم في البركوكش ولا حاجة أخرى. تو باش نخلطو مع بعضنا، هذا نخلطوه مليح. الجديد هذا راهو pour le moment معناتها surtout العصبان، الجديد اللحم موجود باش يحضر ان شاء الله بقدرة ربي نهار لحد. والجديد العصبان راهو فما ناس في تونس، العاصمة، فما في صفاقس، فما في برشا بلايص خارج قابس، ولايات أخرى، راني باش نبعث لهم خاطر déjà مصبين لي الفلوس والكل. وتعرفوا خدمتها ماهيش ساهلة، سامحوني راني نخدم بيد واحدة، ما نجمش باش تشد الكاميرا ونقلب اللحم الكل العصبان كله مع بعضه، خايفة عليه زاد لا يتحل. donc هذايا كنا خايف باش نبعثوا لهم نهار السبت، يا اخي هاو الطقس ماهوش هو الحق، هنزيد الطقس ماهوش هو، و تحسه مسحب ماهوش بتاع تشيح والكل، ممكن يترسش نهار لحد نبعثه لهم ولا حاجة. المهم انا يعرف روحي اللي صب واللي تو نعاود نخلطها هكا مع بعضها، وخاطر ما نجمتش بصراحة وخاف عليه لا يتحل، الواحد مش ساهل خدمته كما قلت لكم، ونقعد باش نعاود من أخرى وربط.